يا أرض عاد وما في القوم مثلهم، يا أهل أحقافي من نسلكم رسل. يا أرض عاد وما في القوم مثلهم، يا أهل أحقافي من نسلكم رسل. هود ينادي إلى الإسلام معتصما، وأنتم الباس كم دلت لكم سبله. قل للحضار مهما شط مهجرهم، يا مهد كندتكم طابت لكم نزله. قل للحضار مهما شط مهجرهم، يا مهد كندتكم طابت لكم نزله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم جذور حضرمية. في هذه الحلقة التي نصحبكم جميعا نحو آفاق الحضارمة، أولئك القوم الذين أبحروا عبر هذه البحار المترامة الأطراف، وانطلقوا نحو الآفاق شرقا وغربا، سادوا حيثما ارتحلوا. الحضارمة لهم قصة مع هذه البحار، وربما انسجمت أخلاقهم وصفاتهم وتجانست مع البحار التي عبروها إلى آفاق بعيدة. الحضارمة عبروا هذه البحار إلى شرق أفريقيا، وكذلك أيضا إلى شرق آسيا. انطلقوا منها من مواني المكلا، من مواني الشحر، وانطلقوا حتى وصلوا هذه الأرض آسيا الحقيقية، ماليزيا. مع حلقة جديدة من برنامجكم جذور حضرمية. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة حضرموت الفضائية. حياكم الله في برنامجكم جذور حضرمية من أندونيسيا، من جاوا الشرقية، من سورابايا. ضيفنا في هذه الحلقة هو سعادة الشيخ عبد القادر بن محمد بن سالم بارجاء. الشيخ عبد القادر بارجاء يرأس مؤسسة الحكمة، والتي تدير مدارس الحكمة كأفضل نموذج في التعليم العام الرسمي النظامي الحديث. وسوف نستمع إلى جوانب من قصة النجاح هذه التي رسمتها أياد من جذور حضرمية. لكن قبل أن نشرع في حوارنا واستلهام هذه التجربة، سوف نذهب سويا ونشاهد تقريرا تلفزيونيا من هناك، من مدينة سيئون الطويلة. سنشاهد تقريرا تلفزيونيا حيث كان مسقط رأس الأجداد الذين هاجروا من سيئون إلى سورابايا إلى جاوا الشرقية. تابعوا معنا ولا تذهبوا بعيدا. مدينة سيئون. مدينة سيئون مركز مديريات الوادي والصحراء بحضرموت، تقع في منتصف وادي حضرموت على بعد 360 كيلومترا تقريبا عن عاصمة المحافظة مدينة مكلا. تقع سيئون في الجانب الغربي للوادي، والزائر إلى مدينة سيئون لابد أن تأخذه قدماه إلى زقاق ضيق أمام بوابة القصر. إنه سوق قسبل، حيث عبق التجارة الشعبية التقليدية ورائحة الماضي الجميل. كما تمتاز سيئون بالمذاق الحضرمي الفاخر، حيث شاي السماور مع الكعك المحلي والكشري وجلسات الحنظل الماتعة. ومن خصائص سيئون عذوبة مائها، وفي المثل سيئون والماء ولا شحم البقر في شباه. اذهب إلى سيئون واستعد للوقوع في حب هذه المدينة الساحرة، حيث تجتمع الأصالة والجمال في كل زواياها وتفاصيلها. ولعل من أبرز الأسر التي تسكن مدينة سيئون
هي أسرة آل بارجاء، فمنهم فقهاء كبار وقضاة علماء وأدباء تفتقت قرائحهم عن قول الشعر. ومن أعلام رموزهم الذين تولوا القضاء الشيخ أحمد بن حنبل بارجاء، كان من العلماء العاملين والزهاد الورعين. ومنهم العلامة الأفضل شهاب الدين أحمد بن حنبل بارجاء، كان رحمه الله متقنا في العلوم، وكان ورعا زاهدا عابدا. وقد تولى القضاء بمدينة تريم في حدود سنة 1040 هجرية. ومنهم الشيخ عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن بارجاء، تولى القضاء بشبام وتوفي بها، وهو موجود بها في عام 1236 هجرية، وهو شيخ فاضل عالم عامل ورع ذو صلابة في الدين، حتى لقب بالحديد لما كان يعتريه من الحدة عند مراجعته العلم والبحث فيه. ومنهم الشيخ أحمد بن محمد بن عبد القادر بارجاء، تولى القضاء بسيئون في حدود سنة 1308 هجرية، وتولى الخطابة بجامعها. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، حياكم الله مرة أخرى. نرحب بسعادة الشيخ عبد القادر بارجاء، حياكم الله في برنامجكم جذور الحضرمية في قناة حضرموت الفضائية. أهلا وسهلا. شيخنا الكريم، سنبدأ كالمعتاد بالتأكيد من البدايات. ما شاء الله الميلاد كان في عام 1945. لو أعطيتمونا صورة عن حياتكم العلمية. Riwayat pendidikan saya dari sekolah dasar, berakhir sekolah menengah atas, sampai ke perguruan tinggi. Perguruan tinggi saya di sekolah namanya Institut Teknologi Surabaya, jurusan Teknik Elektro, ITS. Nah, sampai ke doktoral. Masya Allah. Kemudian saya mengajar di sana lebih dari 30 tahun. Kemudian saya pensiun dan saya mendirikan perusahaan. Perusahaan di bidang peralatan militer yang memperbaiki pesawat tempur. Sekarang perusahaan saya punya 51 programmer. Semuanya ada 150 tenaga-tenaga ahli di sana. Khusus untuk perbaikan pesawat tempur. Ada kantor pemasaran di Dubai juga. Semuanya bisa dilihat di YouTube dengan nama yang tadi itu, Info Global. Setelah saya pensiun, saya mendirikan sekolah ini bersama 3 orang teman. Mulai dari taman kanak-kanak. Kemudian saya buka sekolah dasar. Karena saya tidak punya tempat, maka masjid di depan itu saya pakai tabir ya, penyekat. Murid saya dulu 13 orang. Tahun kedua saya kasih kelas lagi. Tahun ketiga saya diberi tanah oleh wali murid. Diberi oleh wali murid, diberi tanah dan dibangunkan satu bangunan. Akhirnya saya buka SMP. أنهيتم الدراسة الجامعية في تخصص هندسة كهربائية. Iya. جميل. نتوقف هنا في جانب التعليمي. انتقلتم مباشرة إلى الصناعة وعملتم في شركة صناعة قطع للطائران الحربي. Harbi. وكانت هذه الشركة ربما على مستوى عالمي ودولي. عالمي.
فيهم أي نوع من أنواع الطيران؟ في طيران معين، أي نوع من أنواع الطيران الذي كنتم تصنعون قطع الغيار؟ طيران F5, Hawks, kadang kita ada kantor pemasaran di Dubai juga ada, marketing office di Dubai. معارض دولية. معرض. ما شاء الله. هذه الشركة كانت حكومية؟ لا أنا فounder. أنت كنت مؤسس الشركة ومديرها. مؤسس. وما زالت هذه الشركة تصنع؟ نعم. ما شاء الله. ما شاء الله، حياة حافلة. مباشرة من مدارس التعليم ومقاعد التعليم إلى الجانب العملي، وبرزتم الجانب الصناعي أيضا، وكنتم مصنعين في هذه الشركة في قطع الغيار. هنا في أندونيسيا يعني هل توجد شركات كثيرة تصنع في جانب التسليح العسكري وجانب ربما الطيران وغير الطيران؟ الصناعة العسكرية هل هي منتشرة وواسعة الانتشار هنا في إندونيسيا؟ Jadi ada rudal, ada drone, ada avionik. Itu pesawat Indonesia. ما شاء الله. وهل لديكم اهتمام بصناعات أخرى غير الجانب العسكري؟ لا. جميل. نرجع مرة أخرى إلى التصدير. يعني هل هذه الشركة تصدر قطع غيارها أو ما تصنعه من يعني احتياجات الطيران العسكري؟ هل تصدرون لشيء من الدول العربية مثلا؟ نعم، في إمارات، في ماليزيا يشتري مني. ماليزيا ماليزيا، بحرين يشتري مني. ما شاء الله. والجانب التسليح والطيران، هل أدخلتم الصناعة الحديثة ومثلا توسعتم في جانب الطيران الحديث، الدرون، الطائرة بدون طيار بشكل عام؟ درون موجود. درون، رادار، تصنيع كامل عسكري. عسكري. للمهام العسكرية يعني. عسكري. ما شاء الله. إذا هذا إنجاز، وهذه قصة نجاح يعني في قمة يعني النجاح، أن نجد في الجذور الحضرمية ومن ذوي الأصول الحضرمية من يصنع اليوم في المجال العسكري ويبيع ويصدر قطع الطيران العسكري، وكذلك أيضا التوسع في جانب تصنيع الأسلحة الحديثة بما فيها طيران بدون طيار للمهام العسكرية. لكن شيخنا سنعود للجانب المدني مرة أخرى، ونحن مدنيون نريد أن نتحدث أكثر عن جانب التعليم وجانب التعليم النموذجي المثالي الحديث الذي يلتزم المعايير الحديثة في التعليم. أنتم أسستم مدارس الحكمة، ومدارس الحكمة اليوم تعتلي الصدارة في ريادة مخرجاتها بين بقية المدارس الخاصة هنا في سرابايا في جاوة الشرقية. متى تأسست مدارس الحكمة ومن هم المؤسسون الذين أسسوا هذه المدارس؟ Yang mendirikan itu 3 orang. Saya sendiri, Syafiq bin Gogi, sama Taufik Bayasyut. Bayasyut. Nah, 3 orang ini. 3 orang di Hadrami. Ya. Mendirikan teman kanak-kanak, kemudian sekolah dasar, sampai ke perguruan tinggi khusus untuk guru. Khusus untuk guru. Nah, perguruan tinggi ini boarding dan gratis, tanpa bayar. Nah, keluar dari situ S1 jadi guru.
Jadi guru di mana saja nanti dia. Nah, sekolah ini dibentuk sebagai contoh sekolah yang baik untuk bisa dicontoh sekolah-sekolah lain dengan mudah, dan kita bisa menularkan pengalaman-pengalaman kita ke sekolah-sekolah lain. Dan kita membentuk satu jaringan sekolah yang sekarang ini dibuat 17 sekolah di Jawa Tengah, Jawa Barat, Jakarta maupun Surabaya. Itu aja. Sekolah ini mulai dari TK sampai SMA, kemudian ada perguruan tinggi, sekolah tinggi untuk menciptakan guru yang terbaik. Lima 15 tahun lalu, lembaga pendidikan ini saya rubah menjadi lembaga dakwah. Lembaga dakwah yang berbasis pendidikan. Mengajarkan anak-anak untuk pelajaran-pelajaran umum itu untuk menarik supaya anak-anak itu datang kemari. Daya tariknya apa? Kalau sekolah ini bisa mengantarkan anak-anak itu ke sekolah-sekolah lebih tinggi dengan yang berkelas. Misalnya dari SMA itu bisa berkelayakan masuk kedokteran, masuk teknologi ITB, masuk Universitas Indonesia, masuk perguruan-perguruan tinggi ternama, itu sangat disenangi sama orang-orang. Maka dia akan datang mendaftar kemari. Untuk itu, nah setelah 3 tahun di sini, 5 tahun di sini, kita bicarakan masalah bagaimana agama. Agamanya sederhana saja. Dia bisa baca Quran dengan baik, bisa sholat dengan baik, dan kedua-duanya itu tanpa diperintah oleh orang tuanya atau gurunya. Jadi ini sederhana, karena ini bukan sekolah agama, tapi sekolah untuk beragama. Itu aja. Nah. Terima kasih. ما شاء الله ما شاء الله، مدارس متميزة وقدمت أنموذج وسمعنا عنها كثيرا، كونها أنموذج من نماذج التعليم الحديث. جميل. ما هي المدرسة؟ طبعا كما بينتم أنها بدأتم من التمهيدي إلى الابتدائية إلى الإعدادي للثانوي، والآن موجودة كلية إعداد المعلمين أيضا. والمدرسة كونها فعلا ليست دينية لكنها متدينة، لاحظنا نحن المظهر الديني على الطلاب صحيح، لكنها مدرسة نظامية عامة حديثة تدرس بعض الآداب كما أوضحتم وبعض نعم. لكن ما هي الدوافع، ما هي الظروف التي يعني واكبت انبثاق هذه الفكرة ومجيء فكرة بناء المدرسة؟ ما الدوافع، ما الأسباب، لماذا أنتم فكرتم في أن تؤسسوا مدارس الحكمة؟ Sekitar sebelum Al-Hikmah ya, sebelum Al-Hikmah, Surabaya dan kota-kota lain yang punya sekolah bagus itu Katolik dan Kristen. Ya. Sekolah-sekolah Masehi. Sekolah Islam itu jelek. WC-nya kotor, gurunya tidak bagus. Itu sudah umumnya seperti itu. Itu saya ingin merubah itu. Makanya ini akan menjadi contoh untuk sekolah-sekolah Islam yang lain. Kalau Al-Hikmah saja tidak bisa cukup. Harus ada sekolah-sekolah lain yang ikut Al-Hikmah memperbanyak sekolah-sekolah bagus, sekolah-sekolah Islam yang bagus. Dan alhamdulillah sekarang ini banyak sekolah Islam yang mengungguli
sekolah-sekolah Kristen dan Katolik. ما شاء الله. إذا كانت الدوافع كما بينتم الحاجة إلى مدرسة ذات طابع إسلامي، ولكنها أيضا تعلم تعليما نموذجيا وتعليما حديثا. ما شاء الله، نسأل الله أن يبارك في جهودكم. ما هي الميزة التي تمتاز بها مدارس الحكمة عن غيرها من عدد كبير من المدارس الخاصة؟ Ada ini menjadi lembaga dakwah. Rasul bilang, waktu ditanya Rasul, ma huwa din ya Rasulullah? Husnul khuluq. Jadi kita bicarakan budi pekerti yang baik. Budi pekerti yang baik. Itu aja. Ya. Dan itu enggak banyak. Cuma implikasinya yang besar. Bagaimana membuat budi pekerti itu bukan jadi ilmu, tapi jadi kelakuan. Nah itu harus semua guru itu menjadi guru agama. Guru matematik itu ya guru agama, guru IPA, pengetahuan alam itu guru agama, guru sejarah itu guru agama itu guru agama. Gitu aja. Ini bedanya. Jadi berapa persen agama? Ya 100% agama. Waktu mempelajari pelajaran-pelajaran umum, pelajaran matematik atau apa, di situ ada sikap keagamaan, sikap budi pekerti yang baik, dan lain-lainnya. Itu aja. ما شاء الله ما شاء الله. إذن القيمة الأساسية التي تركزون عليها هي جانب الآداب والسلوك والخلق. نعم. ومن ذلك خلق المعلم وكونه قدوة يعرض الدين في نفس المادة وإن كانت ليست مادة الدين، ومن خلال سلوكه ومن خلال طرحه من خلال ربطه بالمعاني الدينية. جميل جدا. ما هي المعايير التي تتخذها ويعني تعتمدها مدارس الحكمة لاختيار المعلمين حتى يكونوا معلمين في هذه المدارس؟ قبل أن نستمع للإجابة مشاهدينا الكرام سوف نذهب إلى استطلاع نشاهد سويا، ثم نعود بعد ذلك ونواصل حوارنا هذا مع ضيفنا الكريم مع الشيخ عبد القادر بارجة، فكونوا معنا. عبد الرحمن بن أحمد بن عمر بارجة، حضرموت في سيئون. أنا مروان بن شيخ بن أقيل بن محمد بن عبد الله بابل من الغرفة. لا لسه ما زرت حضرموت. لا أنا لم أذهب إلى حضرموت. نعم عندي عيال عمتي اثنين في حضرموت، واحد اسمه حسن بن محمد بارجة والثاني أبو بكر بن قاضي. نعم في موجود في غرفة جدتي وأمي في رياض. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، حياكم الله من جديد ومرحبا بكم. نواصل حوارنا هذا بعد أن شاهدنا الاستطلاع. نعود مرة أخرى وكنا نتساءل سعادة الشيخ عبد القادر بارجة الباش مهندس، أيضا الدكتور عبد القادر بارجة دكتوراه فخرية في 2017 أيضا، ما يتعلق بجانب المعلمين. وركزتم أن المدرسة تعتمد على القيم، هذه ميزة تميز بها القيم الإسلامية من خلال التعليم في كل المواد. ما هي معاييركم لاختيار المعلمين في المدرسة؟ Tadi kita sudah punya perguruan tinggi untuk keguruan. Jadi banyak guru-guru yang keluaran dari Jami'ah ini mengajar di sini. Selain itu, kalau dari luar, sebelum mengajar, itu ada 600 jam pelatihan. 600 jam pelatihan. Di dalam 600 jam ini bisa lolos, bisa tidak.
Kalau dalam 600 jam lolos, dia boleh menjadi asisten guru. Tapi tidak boleh mengajar. Setelah jadi asisten guru 1 tahun, baru dia boleh mengajar. Nah, ini untuk membudayakan bagaimana adab di sini. Karena yang kita ajarkan betul itu adab. Baru ilmu. Ya. Sehingga guru-guru ini harus punya adab yang sesuai dengan. Untuk meningkat lagi, itu harus ada pelatihan lagi 400 jam. Ini adalah untuk membina guru. Itu aja. Masya Allah, ijraat صعبة جدا يعني. Jadi pertanyaan ini penting karena sekolah itu ya guru itu, ya. Nah, guru itu bertingkat kepandaian guru itu dalam mengajar, dalam memberi contoh, dalam memberi suluk. Ya. Pertama itu guru pemula namanya. Naik lagi menjadi guru madya, guru muda. Naik lagi menjadi guru ahli. Naik lagi jadi guru utama. Pendapatan guru utama ini lebih tinggi dari kepala sekolah. Walaupun dia tidak menjadi kepala sekolah. Dia bisa membina guru-guru lainnya. Ini kira-kira bagaimana tingkat guruan. Selain itu ada guru pengajar, ada wali kelas yang tadi duduk di belakang tadi, ya. Ada wakil kepala sekolah, ada kepala sekolah. Lain lagi nih. Ya. Itu ya kira-kira. ما شاء الله ما شاء الله. على ذكر رواتب المعلمين وما يعطى المعلمين، هل راتب المعلم في المدارس الخاصة عندكم مثل راتب المعلم في المدارس الحكومية أو أقل أو أكثر؟ أكثر من راتب المعلم في المدارس الحكومية. ما شاء الله جميل. إذن هذا أكبر دافع له أن يعطي وأن يقبل على المدرسة رغم صعوبة الإجراءات ورغم طول الإجراءات في اختيار المعلمين. أيضا جانب آخر، جانب التدريب، لاحظنا اهتمامكم بتدريب المعلم، تدريبه قبل أن يلتحق بعملية التعليم وأثناء التعليم، ممارسة التعليم، هناك تدريب مستمر سنوي، وهذا أيضا تجربة يمكن أن يستفاد منها في جميع المدارس الحكومية والخاصة. وشيخنا الكريم الشيخ عبد القادر، يعني هل هناك إمكانية لأن يحصل نوع من التعاون، نوع من تبادل الخبرات مع المدارس ومع جهات التعليم الخاص والعام في حضرموت؟ هل بالإمكان تقديم مثل هذه الخدمات والمشورة؟ أهلا وسهلا. ما شاء الله، جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. وهذه رسالة موجهة لكل مدارس التعليم بإمكانية الإفادة والتواصل مع المدارس والأخذ من تجربتهم والانتفاع بها ونقلها إلى بيئات أخرى. جانب آخر شيخنا الكريم وهو ما يتعلق بجانب التكنولوجيا الحديثة والاستفادة منها وإدماجها في العملية التعليمية. كيف وظفت مدارس الحكمة التكنولوجيا الحديثة في عملية التعليم؟ Nah, jadi kita sekarang tidak bisa tidak menggunakan teknologi. Jadi pakai IT, pakai internet, pakai laptop itu sudah suatu keharusan. Suatu yang tidak bisa dihindari. Nah, semua murid harus punya laptop dan semua kelas harus punya internet yang kuat. Sehingga ini alat-alat untuk pembelajaran. Ini alat, tapi di atasnya alat adalah guru yang mengendalikan alat ini. ما شاء الله ما شاء الله. المدارس متقدمة جدا وأخذت فعلا بالتكنولوجيا وطوعتها لخدمة التعليم. هل وصلتم إلى مستوى مثلا
إيجاد برنامج معين، تطبيق معين إلكتروني، يعني من خلاله الطالب يرتبط بالمدرسة، يجد معلوماته، يجد كل بياناته، وحتى يمكن فيه تمكين لولي الأمر لمتابعة ولده. هل هذا الأمر أخذتم بهذا الجانب، أو يعني استهدفتم إيجاد برامج هكذا في جانب التعليم أيضا والمتابعة الأسرية؟ Ada aplikasi, itu namanya Sekolahku. Aplikasi ini dibangun oleh timnya Al-Hikmah. 4 orang ahli IT selama 4 tahun. Jadilah namanya aplikasi IT. Aplikasi IT ini digabung dengan modul yang dibuat oleh guru. Itu menjadi bahan ajar. Di mana dengan aplikasi ini, guru mengajar itu bisa diawasi oleh manajemen dan wali murid. Wali murid kapan saja bisa tahu, manajemen bisa tahu dari aplikasi ini. Dari aplikasi ini, misal murid tanya tidak dijawab oleh guru, manajemen bisa tahu, orang tua murid bisa tahu. Sehingga guru harus lebih siap sekali daripada yang tidak pakai aplikasi. ما شاء الله ما شاء الله، شيء متقدم جدا وشيء مبهر وشيء عظيم جدا أن يكون التعليم بهذا المستوى وبهذا الأداء وبهذه التقنية. صحيح مشاهدينا الكرام، نحن نقف على تجربة ونموذج ربما نادر جدا يعني نجاح يتحقق على أيدي ذوي الأصول الحضرمية في صناعة مثل هذا التعليم، والمنافسة في سوق يتسع للكل ويحقق المستويات الأولى وينال طلابهم مستويات متقدمة في الجامعات الأخرى وفي المؤسسات التعليمية المتقدمة. لا شك هذا إنجاز كبير. هذه نتيجة اعتماد استراتيجيات التعليم الحديث ومواصفات ومعايير التعليم الحديث. ولا بأس أن نأخذ فكرة أيضا منكم عن ما مدى ملائمة المدارس الحكمة وموافقتها لمعايير التعليم الحديث في بيئة التعليم، في بيئة المدرسة نفسها التعليمية. Jadi sekolah ini dibuat senyaman mungkin. Sekolah ini dibuat senyaman mungkin. Jadi misalnya kantin itu ya seperti coffee shop. Banyak anak muda senang itu. Kemudian macam-macam makanan juga, makanan-makanan yang ada sekarang. Itu kira-kira supaya anak-anak itu senang di sekolah. Jadi sekolah ini bagaimana bisa punya daya tarik untuk anak muda, kesenian, olahraga, kemudian kantin yang bagus, kemudian hal-hal yang bisa menarik anak muda lah, sehingga para pemuda ini senang sekolah di sini. Bahkan para alumni itu kadang-kadang datang lagi untuk main di sini, untuk mendapatkan ilmu dari perpustakaan di sini dan lain-lain. ما شاء الله، مدرسة تقدم نموذج في شتى الجوانب من حيث المقررات الحديثة وآليات التدريس والمنهجيات الحديثة والمعلم، وكذلك أيضا البيئة نفسها مساعدة وعامل جاذب للطلاب. ما شاء الله، نسأل الله أن ينفع بكم وأن يبارك في جهودكم. آمين. وشيخنا الكريم اسمحوا لنا أن نعود مرة أخرى لحيث الجذور الحضرمية. ماذا عن سيئون؟ هل سبق لكم أن ذهبتم إلى حضرموت، زرتم حضرموت؟
هل يوجد هناك أحد من الأقارب في حضرموت؟ نعم. أمي من بكثير، الباكثير. في كاتب كبير هنا اسمه علي أحمد بكثير، نعم. هذا خالي. ما شاء الله. تعرف هذا؟ مشهور جدا. نعم، معلوم. أخ والدتي. هذا خالك مباشرة. مباشرة. معروف مشهور جدا علي أحمد بكثير. نعم. أديب كبير. نعم. عنده مؤلفات في المسرحيات وأشياء. نعم صحيح، ما شاء الله. والتواصل، ماذا عن التواصل والزيارة؟ هل زرتم؟ هل ذهبتم؟ لا. لم تذهب إلى حضرموت ولم ترأسهم بعد. لكن هل هناك آلية معينة أو طريقة أو حتى بوسائل التواصل الاجتماعي هل يوجد تواصل؟ ما في. تماما. جميل. جيد. الأمر الآخر، نسأل الله، طبعا يبدو من مع طول السنين جدكم سالم هو الذي أول من هاجر من حضرموت إلى هنا. لم يبقى أحد من الأقارب في حضرموت، وأخوالك ذهبوا إلى مصر أيضا. ربما هذا عامل لم يساعد على بقاء التواصل، لكن نحن حريصون على أن نشجع جميع الحضارة والمهاجرين على أن يخططوا للهجرة لحضرموت أو السفر أو زيارة حضرموت، تكون نية هناك موجودة. يمكن سن. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله تزورون حضرموت بإذن الله. إن شاء الله. شيخنا الكريم الشيخ عبد القادر، نشكر لكم رحابة صدركم، ونشكر لكم إعطاكم من وقتكم، ونشكر لكم كل هذه الإفادة التي أفدتم في جانب التصنيع العسكري وفي جانب العمل التعليمي والمدني وخدمة التعليم وخدمة الجيل. مشاهدينا الكرام، نتوجه لكم بجزيل الشكر على متابعتكم، وباسمكم جميعا نكرر شكرنا لسعادة الشيخ عبد القادر، المهندس عبد القادر بارجة. وختاما لابد أن نأتي للفقرة الأخيرة، وهي علم من أعلام تاريخ حضرموت. سوف نذهب سويا إلى علم هذه الحلقة، فلنتابع ونشاهد سويا. أهلا وسهلا مشاهدينا مشاهدي قناة حضرموت الفضائية. في خاتمة هذه الحلقة نكون مع علم من أعلام تاريخ حضرموت. علمنا لحلقتنا هذه هو غضيف ابن الحارث ابن الزنيم السكوني الكندي أبو أسماء. اختلف أهل العلم في صحبته، ورجح أبو زرعة أنه له صحبة، وكذلك قال ابن أبي حاتم. ومما روي عنه أنه قال: كنت صبيا أرمي نخل الأنصار، فأتي بي إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: ما سقط فكله ولا ترمي نخلهم. وكذلك أيضا مما روي عنه رضي الله عنه قوله: رأيت النبي عليه الصلاة والسلام يضع يده اليمنى على اليسرى في الصلاة. فهذه المرويات لو تم الجزم بصحتها لثبت جزما وقطعا أنه صحابي. ولكن أيضا مما روي عنه ما حدث منه مع عمر رضي الله عنه، فقال: مررت بعمر بن الخطاب رضي الله عنه يوما، فقال عمر: نعم الفتى غضيف. فما هي إلا أيام حتى أتاني، يقول غضيف، حتى أتاني أبو ذر الغفاري فقال: استغفر لي. فقلت: أنت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أولى أن تستغفر لي. فقال: إني سمعت عمر بن الخطاب يقول: نعم الفتى غضيف، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قال: لقد ضرب الله الحق على لسان عمر. فكان غضيفا قد شاع عنه وذاع هذا الأمر في فضله، ولعل ذلك مرجح عند كثير من أهل العلم، وبه ذهبوا إلى أنه من كبار التابعين رضي الله عنه ورحمه رحمة واسعة. وبهذا نأتي إلى ختام حلقتنا هذه من برنامجكم جذور حضرمية. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
من حضرموت سلام للأولى رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا. من حضرموت سلام للأولى رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا. يا مسقط الرأس والأجداد تندبكم نحو الجذور هلموا ها هنا المثل. قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل. قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل.